سيادنا السلام عليكم. تحية لعمر العمري، dédicace من هنا للخميسات وناس الخميسات، تحياتي لكم. عمر العمري روت ال secteur عندنا من المنطقة ديال بوسكورة. المهم نكملو معكم الخوت بوسكورة. اليوم كاينة زيارة ملكية المنطقة ديال مديونة بوسكورة اللي كتعاني الكثير، بوسكورة اللي فيها المفسدين، بوسكورة اللي فيها أغنى الجماعات ولا من يحرك ساكنا. كتكون زيارة ملكية، الخدمة عندهم هي كيفرشوا الزرابي والورود. حنا كنوجهو نداء للمسؤولين، راه هاد الناس ديال بوسكورة ملي كتكون شي زيارة ملكية راه كلشي مغشوش، كلشي غالي، كلشي مفسد في هاد المنطقة هادي. المساجد كتغرق، طرقات ما كاينينش. على سبيل المثال خبزة في الأندلس دايرة 50 ريال، قهوة ب25 درهم. اش كدرقو الشمس بالغربال؟ حشومة هادشي هذا راه منكر، الله ما كيبغيش. حنا كنفضحو المستور بالمنطقة ديال بوسكورة المغرب، خدامين مع سيدنا الله ينصرو، اللي ما قادش على المسؤولية الله يعاوننا ويعاونو. كان معكم محمد الجن، منطقة الأندلس، إلى اللقاء.